أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تاعين سبر تاع، با بيش بو، دال واو بيش دو، نون سبرنا، تعبدون، همزة نون سبر أن، عين ميم سبر عم، تا سبر تا، أنعمت، همزة نون سبر أن، ذال را سبر ذر، نون ألف سبر نا، أنذرنا، همزة نون سبر أن، زالام سبر زل، نون ألف سبر نا، أنزلنا، خو سبر خو، لام قاف سبر لق، نون ألف سبر نا، خلقنا، را سبر را، فاعين سبر فع، نون ألف سبر نا، رفعنا، واو سبر و، ضاد عين سبر ضع، نون ألف سبر نا، وضعنا، نون طا بيش نطو، فا سبر ف، تا دو سير تين، نطفة، عين با سير عيب، را سبر را، تا دو بيش تن، عبرة، زا جيم سبر سج، را سبر را، تا دو بيش تن، زجرة، تا ذال زبر تذ، كاف سير كي، را سبر را، تا دو بيش تن، تذكرة، ميم سين بيش مس، فا سير في، را سبر را، تا دو بيش تن، مسفرة، ميم همزة بيش مو، صاد سبر صو، دال سبر د، تا دو بيش تن، مؤصدة، ميم سين سبر مس، غين سبر غ، با سبر ب، تا دو بيش تن، مسغبة، ميم قاف سبر مق، را سبر را، با سبر ب، تا دو سير تين، مقربة، ميم تا سبر مد، را سبر را، با سبر ب، تا دو سير تين، متربة، تا ضاد سبر تض، لام يا سير لي، لام دو سير لين، تضليل، تا قاف سبر تق، واو يا سير وي، ميم دو سير من، تقويم، تا كاف زبر تك، ذال يا سير ذي، با دو سير بن، تك
ذيب تاسين سبر تس نون يا سير ني ميم دو سير من تسنيم ميم سين سير مس كاف يا سير كي نون دو سبر نن مسكينا ميم ميم سبر مم نون واو بش نو نون دو سير نين ممنون ميم حاسبر مح فا واو بش فو ضاد سير ضين محفوظ ميم خاسبر مخ تا واو بش تو ميم دو سير من مختوم ميم سين زبر مس را واو بش رو را دو سبر رن مسرورا ميم شين سبر مش ها واو بش هو دال دو سير دين مشهود همزة با سبر أب واو ألف سبر و با دو سبر بن أبوابا ميم صاد سبر نص فا واو بش فو فا سبر ف تا دو سير تين مصفوفة همزة سا سبر أز واو ألف سبر و جيم دو سبر جن أزواجا همزة شين سبر أش تا ألف سبر تا تا دو سبر تن أشتاتا همزة طا سير إطو عين كري سبر ع ميم دو بيش من إطعام همزة عين سبر أع نون ألف سبر نا بادو سبر بن أعنابا همزة فا سبر أف واو ألف سبر و جيم دو سبر جن أفواجا همزة لام سبر ال فا ألف سبر فا فا دو سبر فن الفافا قاف را بيش طر همزة كري سبر آ نون دو بيش نون قرآن همزة لام سبر ال حاميم سبر حم دال بيش دو الحمد واو لام زبر ول فا جيم زبر فج را سير ري والفجر